ويا فرين من طاح والفرن شلون اقبلك يا كرم ما بين العدا طرن يا علي يا ابوي. ترضى يا علي؟ ترضى زينب تطلع بين الكون؟ اخ ابويا ويا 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 شلون اقبلك يا كرم ابويا ما من العدا طرن على ابوي ويا محمد يا محمد يا روح يا علي يا ابوي. هلا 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 بهالدم. ترى عمتك انسبه زينب يا سيد. ناداك ابويا ما سمعني ناداك ابويا ما سمعني وصاد الشمر ابويا وجعني ابويا اريد امر لك وين؟ امر لك على فاطمه بنت الحسين. يقول فاطمه ركض الخيمه اشتعلت الخيمه داويه بالنار. فاطمه ركضت بس النار لحقتها النار حرقت ثيابها. تركض وتصيح يا ناس هاي النار اللي حرقت نار جدتي فاطمه. يقول حميد بن مسلم اخذت الطفله اخمدت النار قلت لها علويه ماذا تشتكي؟ قالت يا شيخ دلني على طريق النجاة. قلت لها شو اسوي من النجف يا علويه؟ قالت يقولون هناك علي بن ابي طالب جدي امير المؤمنين اريد ان اشتكي عند امير المؤمنين. قلت لها الطريق ضعيف توبي. قالت يا شيخ خذني الى والد الحسين. قلت لها علويه القام حال بيننا وبينهم. قالت يا شيخ اذا خذني الى شاطئ الفرات. ايش تسوي فاطمه؟ قالت لانني عطشان اريد ان اشرب الماء. يقول اخذتها الى شاطئ الفرات. نزلت الى الماء مدت يدها الى الماء صارت تعايب بالماء. قالت ابويا ابو عبد الله هذا الماء واحنا عطشان. صحت حاشا ابويا ابويا حاشا اشرب نديد الماء حاشا واهلي قضوا كلهم عطاشا يا ابو علي يا ابويا تعالوا نرجع لزين. احنا ترى نرجع لزين لان هي ام المصيبه.
يا عمي على الوليان عين على ابويا. يقول قعدت بالليل زينب ما خلوها تبكي على الحسين. ليش؟ لأن من تبكي يضربونها. قال دقعي بويا قاعد بنص الليل ومعي واضرب ولدي حتى على سمع عن ابويا. منقول ابويا يشتموني ومنقول اخويا يضربون على ابويا. هلا دموع الطيب. ابويا تدرون فيا هاشمية وجن ما تعذب تصعب علي. بل تعال يقول طلع الزيزي بعد جمعة الأطفال. وين الامتحان؟ تريد تروح شاي الأمير المؤمنين تشتكي الأمير المؤمنين. لا زينب مهضومة والمهضومة عندما تشتكي عندك وهم انت شايف انت كلهم عندهم بنات ابنيتك من يضربها وانت تركض تجيك تركض ابويا ضربني. الساعة سنة وين تركض الأمير المؤمنين تقول ابويا علي ابويا شمس ضربني يا علي يا ابويا يا ابويا يا ابويا يا ابويا يا ابويا شمس والله ضربني على ابويا ضربني على بدوني وشتمني ابويا يا ابويا بعاصت الوليان وروح على ابويا. يقول زي مرت عليها أشهر فأقبل عليهم العيد وأنت شايف العزيز وقت يفقدون لي العيد. زينب فقدت الحسين فقدت العباس ماكو والليلة عيد شو يسوي زينب؟ وين تروح زينب؟ يقول راحت الديوان وحسين زينب. عبد الله بن جعفر سوى زينب يدور زينب ما زينب وين انت يا ابن الرجعان؟ اجى دخل ديوان الحسين شاف زينب بس زينب شو تسوي؟ هاي جدا تأذيك. يقول زينب تنام بالفراش الناس تيجي العيد تفرش بس زينب تنام بالفراش. قالها زينب شو تسوي؟ قالت لا انام بفراشي نفسي. قالها زينب الليلة عيد. زينب ايش قالت؟ قالت لا نام بعد نفرش وحسين غايب خالي متشاور ويا يمنا عاد نفرش وحسين غايب خالي متشاور
ذكرتك زينب تعيد كذا. حزن كم حزن من طال الفراق يا ابو علي ومن كثر البواكي نار الروح يا ابو علي هذا البيت ما في أبي هذا نظيف ضيفنا اللي جاينا من بغداد واللي جاينا من الأعمار هذا البيت لهم لأن زينب عملتهم هذا واحد يقول انا زرت زينب بالشام بليلة درت اسافر للعراق شفت زينب بالرؤيا قالت يا شيخ غدا انتم الى اين ذاهبون وين رايحين باكر قلت لها سيدتي الى العراق قالت تزورون الحسين يقول قلت لها ايه زور الحسين قالت الشبل دمعة وهن دمعة العين ما أخرج يا الشاعر حبيب القرطوسي تقول حسين وين عباس وين عباس وين اهل الحبيب عندهم احساس عن ابوي
الغير على زينب وين اهل الحمية اللي عندهم حساب. شوف الشعر هذا حبيبي الفردوسي شلون يصور لنا هذا المشهد الجميل. ابويا ابويا هضيمة شبر من طقنا عالراس يا ابويا. شي يقول زين ويقول لي يا زينب وين عباس وين عباس بعاست الوليان روح يا علي ابوي. بعد شي